السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الغاليين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل صينية بطاطس سهلة وسريعة وبسيطة. انا معايا صينية بطاطس مخرطة كده، كيلو بطاطس اي تقطيع انت عايزاه، مكعبات، دواير، طرنشات طويلة كده، تخينة شوية براحتك يعني. وقرنين كده من الشطة، لو عندك فلفل احمر، اصفر، اخضر، اللي موجود عندك اعمليه. بصراحة بتبقى البطاطس بالخضار حلوة قوي. وطبعا معايا برضو ده نص فرخة صدر وورك قطعتهم. قطعت الصدر بصراحة تلتين وتلت، والورك قطعته نصين. وخلطت تقريبا كيلو طماطم وعليه راس توم حلوة كده، بخلطهم مع بعض في الخلاط. هنا طبعا انا كنت جهزت حاجتي ديت قبل ما اشتغل خالص في الفيديو، يمكن بساعة، علشان ما احسش بالوقت الطبيخ ولا وقفتي في المطبخ بصراحة يعني. جهزت حاجتي وحطيتها كده، وقعدت بقى روقت المطبخ، وقعدت فطرت وشربت شاي. وقمت بقى ايه كمان بعدها بفتره، لان البطاطس والبصل زي ما انتم شايفين كده والفلفل كنت حطاهم في الميه، مش بيجرى لهم اي حاجه. لو غابوا طول النهار كده في الميه مش هيجرى له اي حاجه. ده يعني بس علشان ايه، ساعه ما قبل الاكل بساعه ونص، ساعتين بالكتير، اكون انا قايمه مجهزه الاكل بتاعي، ما يبقاش ورايا حاجه، او لو ضيف جالي فجاه او حد جالي فجاه ما بقاش متخبله واقول انا بوضب في الاكل ولا حاجه، لا. انا هجهز الاكل بتاعي واحطه على البوتاجاز واسيبه. عندي بقى جبت الصينيه بتاعتي، حطيتها على البوتاجاز كده، وجبت ازازه الزيت، حطيت معلقتين زيت. يعني يستحسن ادم في فراخ تبقى زيت، ما يبقاش سمنه يعني، وحسب ما انت حابه. بس السمنه مع الفراخ مش اطعم زي الزيت، يعني بتدي طعم حلو للبطاطس وللفراخ. الزيت اطعم من السمنه يعني. هحط الفراخ بتاعتي كده على ناحية الجلد، علشان اشوحها تشويحة الاول كده، بعد ما شوحت البصل والفلفل حاجة بسيطة، وانزل عليهم بالفراخ ورشة من الفلفل كده عشان الزفارة في البداية. واقلبها طبعا، هدوهم مثلا دقيقة ولا اتنين كده على طول كده في الزيت. طبعا الفراخ اما بتبقى صبحة، يستحسن انت تنقعها شوية بالخل من ساعتين ثلاثة، علشان ما تبقاش بتندخ كده وانت بتاكليها، تبقى مفتلة شوية. لكن لو هي بقى دي كانت في الفريزر، كانت هتبقى يعني ايه حلوة يعني، بتبقى حلوة مفرولة كده وانت بتاكليها، ما بتبقاش بتندغ وانت بتاكلها في بقك يعني. قلبتها كده زي ما انتم شايفين على طول. وطبعا هنزل عليها بالبطاطس. لو ما فيش فراخ كنت هنزل بالبطاطس. دي طريقتي، وحبايبي اللي متابعيني عارفيني ان انا بشوح البطاطس قبل ما بحط طماطم او فراخ او اي حاجه، بس يعني عشان ان انا هشوح الفراخ. وطبعا انا بقول عشان طريقه سهله، لكن احيانا اكتر الاوقات بكون غاليه عندي شويه ميه مغليين عليهم معلقتين من الخل، وساقطه فيهم الفراخ، ياخدوا بس تقريبا ما يجيش 5 دقايق، ما يجيش 5 دقايق، واقوم اكون انا شوحت البطاطس بالبصل كده، واقوم ناشله بقى الفراخ من الميه السخنه المغليه على طول على البطاطس. معايا البهارات، فلفل وكمون والسبع بهارات، وده المكعب من مرق الدجاج، انا فركته كده على الملح وملح، وهعملهم مع بعض كده، اخلطهم في بعض وارشهم كده ايه على البطاطس. طبعا انا قلت لي الخطوه ديت وخطوه الميه ده لو حابه ان انت ما تشوحيش يعني ايه الفراخ. انا اكتر الاوقات بعمل الحركه بتاعه الميه السخنه دي، علشان لو الصينيه مثلا ضيقه معاكي بس انا قلت ايه، هي نص فرخه مش مستاهله، وهنزل على طول كده ايه في الصينيه وعليها البطاطس. هنزل بقى عليهم برشة البهارات بتاعتي كده بالملح، علشان اديها تحميصة حلوة كده للبهارات برضو، علشان تبقى ريحتها حلوة. بتفرق لما احط البهارات بتاعتي على البارد، غير لما بحطها على السخن، بتفرق في الطعم جدا جدا. طبعا الصدر ده كبير، زي ما قلت قطعته تلتين وتلت وتلت، علشان عندي الحته الصغيره اللي في الاخر ديت، ابني مش بياكلها بصراحه، فقلت استبعدها خالص من الحته بتاعته. وهنزل بقى، كنت خلطة الطماطم زي ما قلنا وفيها راس توم، لو حابة تحطي التوم لوحده مش في الطماطم براحتك، او حابة تحمريه برضو تديله ريحة تشويحة كده مع كل الخضار وانت بتعملي يعني براحتك. برضو لو حابة تنزلي بالجزر، بكوسة، ايه زي ما تحبي. صينية الخضار ديت بتحطي فيها اللي انت عايزاه، بس ديت صينية بطاطس فقط لا غير بالفراخ. وهنعملها على البوتاجاز، مش هنحطها في الفرن، هنطيبها طياب كامل على البوتاجاز. طبعا انا جبت شويه ميه سخنين حطيتهم في شفشق الخلاط، وشطفت كده من الطماطم اللي فيه ونزلت بيهم على الطماطم.
على البطاطس يعني، اهي بتغلي على خيرها اهي. وطبعا هعمل هنا على ما هي ما تستوي هكون انا عملت شويه ايه، رز بشعريه كده، طبسيه من الشعريه بنزل عليها. هي طبعا ما بتبقاش الكيس، بيبقى 400 جرام. انا بعمل الكيس كله على طبسيه من الرز. بحمره حلو الاول الشعريه، بس بخليها تصفر بس كده، وابدا اطفي النار واروح اغسل الرز. يكون الكاتل بتاعي فيه عبار الرز والشعريه ميه، على ما يغلى اكون غسلت الرز وحطيته. طبعا الشعريه عندي بتلون شويه، يعني لما تيجي تحمري الشعريه سيبيها صفرة، بتلاقيها بقى على ما تيجي تغسلي الرز وترجعي لها بتلاقيها احمرت. لكن ما تحمرهاش وتيجي بعد على ما تغسلي الرز تلاقيها تبقى غامقه، يعني مش هتبقى فاتحه كده وانت بتاكليها وتحرق في صدرك. لازم أن الحاجه تكون بارده شويه. يعني هي كمان كده في الفيديو هي حمرا، يعني عايزه اقول لكم ان هي صفرة شويه عن كده. هقلب بقى طبعا، معلش اعذروني انا والله العظيم ماسكه التليفون، حتى اللي بيتبص كده ويتامل شويه في الفيديو هيعرف ان انا ماسكه التليفون بايد وشغاله بايد واحده. يعني ما كانش حد معايا من الاولاد هنا عشان يصورني، خلاص الدروس بقى رجعوا للدروس تاني والاجازه خلصت، وبدات اصور نفسي كده. عشان كده التصوير يعني جاي قريب قوي، والحاجه لوحدها لان مش عارفه اصور من بعيد شويه زي ما بيبقوا الاولاد بيصوروني. طبعا الكاتل غلى ميه اهوت ونزلت عليه كده، بديله تقليبه برضو حلوه كده برضو مع الميه المغليه، ما بسيبهوش عشان اتاكد وان الميه السخنه كلها تحت، فيقوم الرز يغلي من تحت لفوق. لكن هتحطه ومش هتقلبي ساعات الرز بيعمل حاجز شويه عن قعر الحله بين الميه. والبطاطس عندي على خيرها اهي، على ما الرز بس ما هينشف بس ويشكل كده من الميه هيكون البطاطس بتاعتي استوت. وهبدأ بقى ان انا اقلبها. طبعا انا قلبتها بصراحه لان حطيت التليفون علشان اعرف اقلبها عشان ما اعكش البوتاجاز. الرز عندي على النار، وهبدا اصلا كمان البطاطس عندي تقريبا استوت واللحمه كمان استوت. هعمل ايه، نزلت الصينيه طبعا في الفرن زي ما قلنا، اعذرونا علشان كنت بصور بايد وماسكه الصينيه، فعشان كده عملتها يعني ايه، نزلتها في الفرن ولحت عليها الشوايه تاخد بس لون. لكن هي طيبه كلها من فوق من على البوتاجاز من فوق، ما استعملناش الفرن خالص. حابه ان انت تحطي البطاطس والرز الدس يعني في فرن البوتاجاز براحتك. ده كان فيديو النهارده كده، يا رب كده يكون نال اعجابكم. البطاطس اهيت مستويه وحلوه. وطبعا انا هي كده شلتها من الفرن حطيتها على البوتاجاز، كنت مهبطه لها شويه على العين علشان خلاص انا هفصل وهحط الاكل. يا رب تكونوا استفدتم واتبسطتم واتسليتم. وده كان فيديو النهارده، يا رب ينال اعجابكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.